السلام عليكم، واش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير ورمضان يكون دخل عليكم بالصحه والسلامه وما طولش عليكم. غندوزو الفيديو ان شاء الله بسم الله على بركه الله. اليوم غادي نقدم لكم واحد التحليه بالبنان والحامض، كتجي لذيذه بزاف وسهله بزاف. المهم ندوزو المقادير وطريقه التحضير. بسم الله. هنا عندي جوج بنانات، ها هما يكونوا شويه طيبين، ماشي طيبين بزاف عندي انا، ولكن طيبين. الا كانوا طيبين بزاف ماشي مشكل. عندي نص لتر الحليب، ها هو عبره. وهنا عندي معلقه كبيره د المايزينا، وعندي المبشور ديال ليمونه حامضه اللي بشرته في الحكاكه رقيقه. وهنا عندي جوج معالق ديال السكر بني، والسكر بني ما غاديش نديرو انايا على حقاش انا كنستعمل هاد السكر اللي هو سكر على طريقه ليكيد، يعني ماشي السكر العادي، ولكن هو زيرو كالوري، يعني هذا لصحاب الريجيم. هذا هو اللي غنستعمل. معلقه منه صغيره كتحلي نص لتر الحليب مزيان، يعني ما نحتاجوش نزيدو عليها. كيتباع في لي سوبر مارشي وفي لي بارافارماسي هنا عندنا في فرنسا. في المغرب ما عرفتش واش كاين ولا ما كاينش. المهم سي زيرو كالوري، هذا ما فيه اوكين كالوري، وهو ليكيد ولكن كيحلي مزيان بحال الشكل ديال ستيفيا، بحال هذاك الشكل. هما دايرينو فوالا قريعه كنشروها قد هكا فيها 200 مليلتر، كتدي لنا شحال هذا. وهنا عندي خنيشه ديال الفلون اللي ديك ديال 5 غرام، كنظن اللي كاينه في المغرب 5 غرام. المهم اللي كتحلي نص لتر الحليب هي هذه. صافي هادو هما المقادير اللي عندي ديال التحليه ديالي. كندوزو للطريقه. بسم الله على بركه الله. هنا غادي ناخذ الخلاط الكهربائي، حيت كلشي غنطحنوه في الخلاط الكهربائي. غادي ندير فيه داك نص لتر الحليب، ها هو. وغادي نزيد عليه دوك جوج بنانات. المهم اللي بغى يدير يضاعف المقادير يقدر يدير غير 3 البنانات باش ما يجيش بزاف لو برونونسي ديال البنان. هنا كتسمعوا شي حاجه كتطرطق، راه الرعد عندنا الشتا والرعد اليوم، ولكن راه نهار فارغ ما حنا مخدامينش الحمد لله. كندوزو رمضان مع انه ما كاينش لومبيونس، ما كاينش الاهل، ما كاينش بزاف تاع الحوايج، ولكن مع ذلك الحمد لله على كل حال. وصافي كنحاولوا نخلقوا جو رمضاني. هذا مكان. هنا غادي نزيد زيت المنان، ما غاديش نزيد انا السكر، واخا درتو لكم ووريتو هنايا مي ما غاديش نزيدو. هذه الميزينا انا غادي نزيد السكر ديال الريجيم اللي وريتكم. تقريبا بنان في يدي. وهذاك المبشور الحامضه خصنا ضروري نطحنوه باش يعطي داك اللوغو ديالو. غادي نزيد ديك الخنيشه ديال الفلون، ها هي حنا عندنا كيتباع بحال هكا. والسكر ليكيد اللي قلت لكم عليه. ها هو غادي نعبر معلقه صغيره منه كافيه، على حقاش كيحلي بزاف، واخا هو ما فيهش لي كالوري مي كيحلي كوميم بزاف. خصناش نكثروا منه لحقاش غادي يجينا داك لو شويه اغيير اللي كيكون ديال بحال الشكل ديال العرق حق السوس، ولكن هو واخا هكاك ما فيهش داك لو بزاف بحال اللي كاين في دوك لي سكريت. المهم انا غادي نسد على هادشي كلشي خلطوه هنايا، وغادي نمشي نطحن هادشي، وغادي نرجع معكم باش نوريكم اشنو غنديروا من بعد.
بعد ما طحنت الخليط ديالي، ها هو كيف ما كتشوفوا، ها هو ما غادي يبان فيه والو. دابا غادي نخويه فواحد الكاسرونه، ها هي وغادي ندي هاد الكاسرونه نحطها فوق النار ونبقى كنحرك حتى يبان ليا داك الخليط بدا الحليب بدا طاب تقريبا، كيبدا يدير ديك البيبلات صافي ونحيدوه وانا غنرجع معكم. ها الحليب ديالنا شفتوا هو بدا تيترتر، دابا صافي غنطفي عليه. ها الخليط ديالنا بعد ما شفتوا هو بدا تيعقد كاع في الكاسرونه، مازال في الكاسرونه. غادي نخويه في الزليفات، ها هو. ولكن البنات خاص الواحد يحطيه معاه باش ما يتحرقش من التحت مع ديك المايزينا ومع سميتو راه حتى هي مايزينا الفلون، حتى هو مايزينا نيت. دونك الا غفلنا عليه خص العافيه تكون مهيله بزاف بزاف، ونبقاو كنحركو حتى كيبدا يبان لينا كيبدا يدير ديك الفقاعات، صافي كنحيدوه من العافيه، كنطفيوه وكنحيدوه. فوالا دونك دابا نخويه في الزليفات. شوف بدا كيعقد نيت، ها هو انا اختاريت هاد الزليفات، نتوما ديروا اللي بغيتو. ها هما غادي نديهم دابا للثلاجه، غادي خصهم يبقاو في الثلاجه، غنخليهم حتى يوليو على طومبيراتور امبيونط، ما يبقاش ديك السخونيه خارجه حيت تخسر لينا الثلاجه. غنخليهم واحد شويه هنا فوق البوطاجي، ومن بعد غندخلهم الثلاجه مينيموم واحد ساعتين، ومن بعد غادي نخرجهم باش ندير لهم نزوقهم من الفوق ونوريكم كيفاش التحليه ديالي. انا رجعت معكم بعد ما التحليه ديالنا عقدت في الثلاجه. انا اختاريت نزوقها بقشور الليمون معسل ودوك الحبيبات الشوكولات اللي كيتباعوا عند الناس اللي كيبيعوا داكشي ديال الحلويات المتخصصين في الحلويات، وواحد جوج طريفات البنان. بالحق اللي باغي يدير البنان ولا بدا ما يدير ليه عصر عليه شويه الحامض، حيت الا ما درتوش ليه الحامض غادي يكحل وغادي يولي المنظر خايب. درت ليها بحال هكا، وانتم دو توت فاصون كيبقى التزيين اختياري. انا اختاريت نزين هكا، جا المنيضر زوين ما بين ليموني وما بين الكحل وما بين الماء القهوي، جا مزيان. وهي راه كتجي زوينه التحليه بزاف بزاف لذيذه. انا غادي نحيد واحد شويه باش نوريه لكم. شوف ها هي المهم نتمنى تجربوا الوصفه ديالي، وإلا عجبتكم تخليوا لي التعليقات وشاركوا معايا في القناه باش يوصلكم كل جديد. وصلنا نهايه الحلقه، استودعكم الله والى فيديو اخر ان شاء الله.